فلفل تي في. سلامكم يبزح أب كل كرنعات عالم بمخوان مدبات فلفل تي في تكاتاتلو كبرانن كميتخونا نلومون زتفلالو مدبات حزنا متينا لنا كم تلومود سناي مكتتال كمون دكريمي سبسكرايب بمهرام أبالات بيتسب فلفل تي في تكونو دقيمة بتحتنا يعدم بارنا بتي زولو مدبات انتا يمثل حبيرنا نكتاتل دقيمة سناي مكتتال قديمه بزلو حصرتي مدبات كجمر مرحتي تشعت هاجرات نا يوهانا ملأختي سديدوم مرحتي هاجرات نقسنت سعود عرب مالتا نيزرلاند باكستان قبطي غانا فرنسا أستراليا بمغنيات مبل 35 عمت بعلنا صنت إيرترا ناب حزبن منقسن إيرترا نا يوهانا ملأختي سديدوم اتوم مرحتي امل اختتاتهم نبريزيدنت اسياس افورقي ملوط عنا ني إيرتران حزبان دما سلامن بلصقنان تمنيوم بريزيدنت عبد الفتاح السيسي نعميقون تاريخاون زمدنا قبصن إيرتران بمتقاس نزي حقنيا مرأيا دلدل زمدناتات زخونه حونتاوي زمدنا اب كل مديات بزقبر متحقاز نمدنفعو بوغن هاغورو زلو دلونت قليصو وددر قددم افراس اب زوباغاش باركا وددر افراس بمغنيات مبل 35 معلتينا صنت هاغر إيرترا اب كتما بارونتو زوباغاش باركا تخايدو وددر افراس زي ناصاصل اكل بهلاوي مننت إيرترايو امونغو حزبن برخاوي كبابن زلو عميق متأسسار زملكتيو ازي سبورت كم صنعات لمدن زامسلو كبرتات زطقالله خوينو تاريخاو انبابران حبرتسباوي كفال باركان زنصبارقيو منغستي إيرترا وددر افراس امدنفعن مقصصارن لعل ترى الله كم فدرشن وددر افراز زامسله تكالات نتي سبورتي كاتاتلو فتحوي اسرار حاتاتن يرغاغصا لعل عقم سب اواديدن يسرحني كاتاتلان سئلينهم صغاي منچناقفا بريس سئلاوي اكزيبيشن مينستري مكلخال تخفيتو بمكونن حبريتان غسغواسن مينستري مكلخال زتدالوي صنعتنا وحسنا بزبل تيما نمبل 35 صنبلنا صنت إيرتران مدماق املا هاجر زكايد زلو سفحتي نطفتات نغعزو 100 عمت سبورت هاجرنا زدهسس سئلاوي اكزيبيشن 18 غنبوت بخبور جنرال فيليبوس ولي يوهانس حلقه تقلالي ستاف مينستري مكلخال ساعه شعت بوقعي تخفيتو اتمرئت اب غودني ممحدار زوا ماكل زركب كفوت بوتا قريبو زلو خوينو المازاوي ايوبيلي تاريخ سبورت إيرترا بزبل تيمايو تدالي زلو ابتي ناي مخفتي سنه سرعات منستر هنصا اتو ابرها اسفها زركبوم لعلوت سبسلطان منغستن جنبارن لعلوت ازستي منستري مكلخال عدم استغبرلهم اغاشن كاوشتن دغن زموصو غدايم سبورتنياتاتن زركبوم تساتيفوم جنرال فيليبوس ولي يوهانس عدومات اغاشن دمانتي زقربه اسال سبورتنياتات ابتي عودي بزنطفو زنبورن زلون موياين كيلاتات مبرهي انداتوهابوم حدا بحدا تعذيبومون ادناقوت غليصوملون قبطي ني إيرترا أبزو زوبا كم عندي مرققا كم زرئيوا منستري قديات وطاي قبطي حبيرو منستري قديات وطاي دكتور بادر عبدالاتي بوغونو ازي حجز قبر زلو مبصح امونغو هزبتات إيرتران قبطن زلونا حيونتن متحققازن زمدناتا زنصبارق مخوانو حبيرو كند علاما نايت مبصحون بمسرت بريزيدنت اسياس افورقن بريزيدنت عبد الفتاح السيسن زرقاقو وممرحيتات قطباون نقداون زمدناتات كلتين هاجرات زياده نمدلدال مخوانو ارديو إيرترا كم مسرتاوي عند مرققا أبزي شجر زبوزحو زوبا قرنا أفريقاينا انرئو بريزيدنت اسياس بزل على درجة بالحات ميزانن موقاد زمدناتاتن ممرح زلو طبب ندنقو كالاي أبقى بحرن قرنا أفريقان زمدناتات ممرح بزملكت أمونغو خلتيون بريزيدنتات حبراوي رأي اللو نزي زمدنازي أبزته تمركشنا إنا نمحدر ممحياش درجة من نبابرو قطباون تكنيكاون متحببار معباي كنسرح دما إنا بمبال قليتسو زي كمزيلو اندهالو كايرو زمدنا إيرتران أمريكان ممحياش تتصعر الله قبطي أودب عصب إيرترا التحسبو زلا ناي بليونات دولارات وفري كم أون أبقرنا أفريقيا ختم صو اتدليو زلا عميق استراتيجيكاو تلوا نزيك حجزا زغل زمدنا إيرترا مس أمريكا كم محيش بمستير تسرح كم زلا أبتو بوتا كابزلو دبلوماسيات حبريتا يوصا الله زي بلعلو توكلتي كلتي انهاجرات اب كايرو خكاير توتين زلو ركب بوغن منغستي إيرترا منيستر عثمان صالح بوغن منغست أمريكا دما صحفي وصاي قديات ماركو روبينو يمكساتفو زركب زي نجو بوليتيكاو اسلالفا قرن أفريقيا كلوط كم زخل تنتنتي ازوزوبا يغلصو اللو ازي تبغسو زيني إيرترا امحيال دبلوماسن وطبا إيرتران عبي صلوا هلويو كايرومس اسمرا جميراتو زلا استراتيجيكاو زمدنا ابزوبا قرن أفريقيا كم قند تواصايت زقمط اطراي زيكونه نتي اوشت توسان عنكل نغدي قي بحري صنح عبلالنت كالوت علماوي حيلتات كم بعل امارات عرب تركن تشاينان زقيريو منچينا قفا بريس كابزي بمقصالون كبراتن كبرانن تغاتاتلتي فلفل تي في
አፍኮን 2027 ኣብ ሃገራት ኡጋንዳ ኬንያ ታንዛኒያ ዝካየድ ውድድር ዋንጫ ሃገራት አፍሪካ 2027 ኣብ 12 ምድብ ተደላዲሉ 48 ሃገራት መጻረይ ክገብራ ምዃነን ድሮ ተፈሊጡሎ ሃገርና ኤርትራውን ኣብዚ ውድድር ክትሳተፍ ምዃና ቅድመ መጻረይ ጌራ በኣዝዩ ዘተኣማምን ብቕዓትን ውጽኢትን ናብ መጻረይ ዋንጫ አፍሪካ 2027 ከም ዝሰገረት ናይ ዝሓለፈ ቁርባ ዋርሕ ተዘክሮታትና እዩ ስለዚ እዚ ውድድር እንታይ ይመስል ብስፍሕ ዝበለ ናባኹም ከብል እዘን ኣብ 12 ምድብ ተመዲበን ዘለዋ ሃገራውያን ጋንታታት መነመን ይመስላ ኣብ ቀዳማይ ግሩፕ A ሞሮኮ ጋቦን ኒጀር ሌሴቶ ኣብ ግሩፕ B ኢጅፕት አንጎላ ማላዊ ሳውዝ ሱዳን ኣብ ግሩፕ C አይቮሪ ኮስት ወይ ኮት ዲቫር ጋና ዘጋምቢያ ሶማሊያ ኣብ ግሩፕ D ሳውዝ አፍሪካ ጊኒ ኬንያ ከምኡውን ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ ሬድሲ ካመለስ ኣብ ግሩፕ E ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ኢኳቶሪያል ጊኒ ሰራሊዮን ዚምባብዌ ኣብ ግሩፕ F ቡርኪና ፋሶ በኒን ሞሪታንያ ከምኡውን ሴንትራል ሪፐብሊክ አፍሪካ ኣብ ግሩፕ G ካሜሮን ኮሞሮስ ናምቢያ ኮንጎ ኣብ ግሩፕ H ቱኒዚያ ኡጋንዳ ሊቢያ ቦትስዋና ኣብ ግሩፕ I አልጄሪያ ዛምቢያ ቶጎ ብሩንዲ ኣብ ግሩፕ J ሴኔጋል ሞዛምቢክ ሱዳን ኢትዮጵያ ኣብ ግሩፕ K ማሊ ኬቨርዴ ሩዋንዳ ላይቤሪያ ኣብ ግሩፕ L ናይጄሪያ ማዳጋስካር ታንዛኒያ ጊኒ ቢሳው ከም ዝፍለጥ ኣብ ኩዕሶ እግሪ ኣብ መጻረይ ኣብ ዝካየደሉ ውድድር እተን ኣንገርቲ ሃገራት ኣብ መጻረይ ኣይሳተፋን እየን ኣብ ማማ አፍሪካ ግን እሰን እውን ይሳተፋ ኣለዋ እዚ ዕጫ ከመይ ይመስል ንሃገራዊት ጋንታ ኤርትራን ነተን ካልኦት ሃገራውያን ጋንታታትን ከመይ ዝኣመሰለ ናይ ምሕላፍ ዕድል ዘለወን ብሉጽ ጋዜጠኛ ስፖርት አማኑኤል አልአዛር ዳዊት ኣብ ናይ ፌስቡክ ሕሳቡ ዘውፅኦ ሓፂር ሓበሬታ ናባኹም ከብሎ ዕጫ መጻረይ ዋንጫ አፍሪካ 2027 ወዲቑ ኤርትራ ኣብ 4ይ ምድብ በፂሕዋን ዕድል ንቁርብ ዘሪዋን ንእስትዋኒ ብቅድመ መጻረይ ረቲዓ ናብቲ ብምድብ ዝካየድ መጻረይ ፀዋታታት ዋንጫ አፍሪካ ዝሓለፈት ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ ኣብ 4ይ ምድብ ምስ ደቡብ አፍሪካ ቤኒንን ኬንያን በፂሕዋ ኬንያ የእንጋዲት ስለ ዝኾነት ብቐጥታያ ተሓልፍ እቲ ዝገርም ግን ንምንታይ ዳ ኣብዚ መጻረይ ትሳተፋላ እዩ ወዳይ ተኸ አንሕልናስ ገለ ክንሰምዕ ኢና ናብቲ ሓበሬታ ከብለኩም ካብ ነፍሲ ወከፍ ምድብ ቀዳማይን ካልኣይን ተርታ ዝሓዛ ኣብቲ ሰለስተ ሃገራት ኬንያ ኡጋንዳ ታንዛኒያ ዘእንግድኦ ዋንጫ አፍሪካ 2027 ተሳተፍቲ ክኾና እየን ኣስተውዕሉ ሰለስተ የእንገድቲ ተመዲቦንኦ ዘለዋ እሞ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ ትርከቦ 4ይ ምድብ ከምኡውን 8ይ ምድብን መበል 12 ምድብን ግን ሓደ ኾታ ብየእንገድቲ ስለ ዝውሰዶ ካብተን ሰለስተ ዝቐደመ ጥራያ ምስ የእንጋዲት ኮይና ተሓልፍ ስለዚ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ ናብ ዋንጫ አፍሪካ 2027 ክትሓልፍ እንተኾይና ኣብ 4ይ ምድብ ናይ ኬንያ ደረጃ ብዘየገድስ ንደቡብ አፍሪካን በኒንን በሊፃ ክትውድእ ኣለዋ ኣብቲ የእንገድቲ ዘይርከብኦ 9 ምድባት ግን ቀዳመይትን ካልኣይትን ተርታ ዝሓዛ ክልተ ሃገራት ብቐጥታ ዝሓልፋ ኣብ ዕጫ ዕድል ምሰኻ ክህሉ ኣለዎ ዝበሃልሲ ስለዚዩ ጽቡቕ ዕድል ንኣግማል ቀይሕ ባሕሪ ጋዜጠኛ አማኑኤል አልአዛር ዳዊት ሕጅውን ደጋጊምና ኩብራትን ኩብራንን ተኸታተልቲ ናይ አፍሪካ ነገር መወዳእታ የብሉን ግን ከኣ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ በዚ እተመዝግቦ ዘላ ብዓብይ እውን ናብ ከምዚ ዝኣመሰለ ዓበይቲ ውድድራት ምምላሳን ምስታፋን እቲ ዝበለፀን ተስፋ ዝህብን እሞ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ንኽትሓልፍ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ንኽትበፅሕ እውን ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ኤርትራ ነዚ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ ኣበጊሳቶ ዘላ ጽቡቕ ዝኾነ ምዕባለታት እንዳተዓዘበ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ንኽትሓልፍ ዝተፈላለዩ ናይ ምሕዝነት ፀወታታት ከዳልወላ እውን ኣብኡን ከለና ሓበሬታ ከነመሓላልፍን ከለና ባሂብለና ቀፂለን ባር ናብ ካልእ መደባት ከብለኩም ደጊመ ሰናይ ምክትታል ኣገዳሲ መልእኽቲ ንህዝቢ ትግራይ ዘይከሓድ ሓቂ ህዝቢ ትግራይ ንመሰለን ማዕርነትን ብሄራት ኢትዮጵያ ብዘይብቂ ረዚን መስዋዕቲ ዝኸፈለ ውፉይ ህዝቢ እዩ የግዳስ ብሰንኪ ስትራቴጂካዊ ጌጋታት መራሕቱ ጽቡቕ ኣይተፈድየን ብኻልኦት ኢትዮጵያውያን ተጸላየ ኮይኑ መስሓዊ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ዘየድሊ ግጭት ኣትዩ ኣብ መወዳእታን ገዚፍ ዕንወትን መግደራን ተቃሊዑ ከገደን ዓድታት ኣለውን ዝበሃል ፖፑሌሽን የብለን 4 ሚሊዮን ኣለዋ ትበሃል ኤርትራ 4 ሚሊዮን ከም ዘይብላ ብጣዕሚ ርግፀኛ ሓደ እዋን ከመይ ንእሽቶ ህዝቢ 3 ሚሊዮን 4 ሚሊዮን ምናልባት ክኸውን ኣብዚ ናይ ሕቡራት ሃገራት ናይ ህዝቢ ፈቐዳ ኣለዎም ወረቐት ጻሕፍ ወሪኦሞ 4.5 እዩ 3.5 እዩ 4 እዩ ይብሉ እሞ ምምፃእ ያብን ብሓንጎለይ ምኽንያቱስ ንሓደ ብ3 ተርባሕካ ይኹን ደይምኾነ ንሓደ ብ10 ተርባሕካ ይኹን ደይምኾነ
إلى حسبه فقدي ترى يكونه فقدي كل سب حد سبي خلت عيني خلت أذني خلت أداو خلت أجارد اللو يجن عينتنا يسب فعله سلذ غنى 3 مليون ترى يكونه 4 مليون ترى يكونه 5 مليون لومي إثيوبيا حدقا مبتتان كوينات حد حدن أنصلاليو الله أب قدم حزب تግራይ ድማ ክልተ ምርጫ ኣሎ استراتيجيكاوي مرجع بتبعن بالهن وسانة مس منابرتها حزبتات إرترا أمحار عفار سلام مفتار بزي استراتيجيكاوي حريازي بهراوي من النتكا لولاو النتكا قطباوي ربحها قانقوخا تاريكا بهالخان امنتكان معقابن مدماقن لا سلطاوي مرجع مقابريان قداين حلماوي امبورتراويت كوشن أقول سنة حساب عبللا أورومومان كوينكا حبير كان بسقطلت مفتسام زحبن تاريخن بهراوي مننة تقارو نبريا نبريا مقبار أما خاري زيد لو حريا نقفا برس كابزي بمقصال مبقر كبرانن تقاتلتي فلفل تي في وعلو كارنيفال كلتشحن 26 بمخنيات مبل 35 ناطنت إرترا أبقودنا حرنت بمخنيات بعل ناطنت أبقندي قودناتات أسمرا بهلاوي كارنيفال قريبو بمخنيات مبل 35 عمد سنبل ناطنت أبتحتي صنعتنا وحسنا زبلتي ما استدالو بهلاوي كارنيفال بعصرتو تشعت قنبت كلتشحن 26 أبقندي قودناتات كتما أسمرا قريبو زي بمتحببار كوميشن بهالن سبورتن محدار زوبا ماكل استودبه مدبه بتساتفو 13 نؤسان زوباتات اسمرا كاب غودناتات سمعتات تبغيسو بغودنا حرنت اميدا بحت مسكرم استزازم خوينو بهالاوي الباساتن تليتاتن تشعتي ان بهرات إرترا زنصبارقي بهالاوي كارنيفالن سلفن زطقالله إنيرو كمزي كنكاتاتلو زصنحنا 19 قنبت 2026 اب غودناتات اسمرا زقربه كارنيفال ناصنت مبل 35 عمت اتزبلص اكو انت زيتباله حدا كابتم زبلصو ابزحلفو عمتات استراي كارنيفالات ناصنت منبارو تحستون فطراونتون تساتافنتون يمسكر دغيمنا دغاغيمنا روحس قنيات بعل ناصنت
حولتي تاريخ إرترا هندستي مرحتو من إسيات سورا نايت جزيبات لومي أبوتات أديتاتنا أجنع نبلوم هاجري نحنا مرحنتي رئستي تعمرات هاوي قاسو بوليسي قبت عنو زمت حساب معرات تحسو نقصاوي حساب زغيره قيال يسرحو مرحنتي معبل تنطلوه ببلات ألما زهد استهد أنا نقودي دبلوماساوي زرقز بده ولدو بتجبات تاريخي زوقر بإقدام كونينين استسحل مرحنة إرترا مدرخ بمدرخ تقاري مكرا لعو درجة ودابي فانتاسي محلخا ندخامنا بحيلي نوحدينا بزحي سمنا بحاطين زغيره نوتجي اساتو قمرا ازيو سرت امنت حقري ناي بروح متعي مرحنة زهنطو المازاوي مسلي مرحنتي عمد كلاتو زغوون بقدي زقعاز ممرحتاتو زهانز هاجراوي قدامنتو زكير هاجراوي عبيت محبراوم تحقاز مرشقو عبيت ولادتو زطامي يالنالي ومنتو مرحنتي دحرا مقزعتاوي غلولاو زين تصور عماتي سنة حساب زي قبل بتغير كونات زي قفاع رقوتنا زمدناتات أحزاب متكلو عدلاتنا قدلاتنا قدوهاتنا بونع زوكر كوخيتو بوليتكاو حكتو بيدقا زملس هزبي تاريخاوي بدل زمن أربعتات جيغاتاتون عوتاتون كيدقم علم لوم تفلت هزباو قبار أب هزباو الحرياتاتيو أوم سلازي إرتراوي نهوس ولدو صورار قطا يخبد كام عقر كاي قتر صنع مدرب حرخا حرسو قرا غريت سبر حجون مرحنتي كده دمتونك الحي صنعات نمسقوام سقمين معقاب صنعات نمبرا ممكن قلبي بسرات نمقرام صنعات نلمعات نعقباتا نبربها حاجر نمغيار صنعات وحس هلا وانا نمرققات لومي خمت مالي كده هزبو قبار حدري سمعتات من تقبار إرتراي دمي هزبو قباري متني شعب ياي وني نزل ألم شعب يا سلازي يا دمواز مكحب أخي صنعات يخي هقر يا مخوكي كقلسي أنا صعيب أسركي عليك خبري حسيلة سيدانكي هقرنا يخي هقر شعت خوخوبا هقرنا يخي هقر حد نزنا دمتي نسخ خم هقر شعت خوخوكي إرثنا ما حري جدي محوز مش هادي الزعلم الثاني في حرارة الشمسي والبردي وغالي صارت عامل الوسيم الزعلم الثاني في حرارة الشمسي والبردي وغالي صارت
بلادي يا بلادي يا بلادي خذكم أحرر بالدماء والمشهدي في الوقت الكاري سيكون الانتصار وحي في النجاح وقحون الخيار حكي تاريخي سيكون الانتصار ملك جيشنا ملك جيش المقور في الوقت الكاري سيكون الانتصار وحي في النجاح وقحون الخيار حكي تاريخي سيكون الانتصار ملك جيشنا ملك جيش المقور في الوقت الكاري سيكون الانتصار وحي في النجاح وقحون الخيار حكي تاريخي سيكون الانتصار ملك جيشنا ملك جيشنا المقور ايوه حكي يا سلام تربابك يا ميام أني الوطن تماربو وكمان نابا نابا يا سلام تربابك يا ميام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على نيري بويك وابني يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على ريكو يقبل يا سلام يا يا سلام تربابتا يا ميا أني الوزن ماربو وكمان نابا نابا يا سلام تربابتا يا ميا يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليني ليكو يقبابني يا سلام يا قدر يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليني ليكو يقبابني يا سلام يا يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليني ليكو يقبابني يا سلام يا قدر قدر يكبر يكبر قدر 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 يكبر حساب بخالي فيديو زملسكم تطعموا سسناي تطعموا دقريمي نعصبات ودقت ورقنيتنا هاغراو خبرات زل علماو زخرن سماعتاتنا وترو عوتنا عفاش فلفل تي في